بتاع الارانب او قفلان العين بتاعه الارانب. زي ما انتوا شايفين العين معمصه ومقفوله ازاي. ماشي. الفيديو ده يعني مش هياخد وقت طويل مننا، بس اهم حاجه شايفين دي انا فاتحاها ومنضفاها. اول حاجه بنمسك نفتح العين وننضفها بحاجه او بقطنه ولا باي حاجه او بايدينا عادي، بس نحاول ما نلمس العين من جوه. طبعا العين دي مقفوله اهي، اديني في شدتها فتحتها اهو ونضفتها خالص. يعني العماص اللي هو اللي قافل العين او الدمعه اللي قافله العين او احمرار العين عندك مسحناها اهي وفتحنا له عينه اهي، فتحنا له عينه وبقت كويسه. تاني حاجه بقى العلاج، اي قطره عندك مضاد حيوي او اي قطره، انا دي القطره دي عندي واستخدمتها ليهم قبل كده.